ايش هالصوت؟ خليني اهرب. تعال هون ولك جردون، والله لاشق تمك هيك. اكل لي السندويشه، خذ هي هيك خوفت البعبع. اجري يا كلب، تعال هون والله لا اكسر راسك، عم بدوس على اجري ولك جردون، تعال هون. وقف وقف، وين راي؟ هدي شوي، لا تصدي، بدي تدعس تمه. قلت لي ولي لا اكسر لك راسك. سامحني، انا اسف، هي تركت التليفون وما راح اصورك. الله يوفقك، سامحني والله توبة والله خلاص. شايفني مسمار ولك جردون؟ مساحة الصورة. هلا حطيت ايدي بتمك، هلا بحط اجري. تعال هون ولك. خليني اوقف السيارة. وينه هالجردون؟ والله حط اجري بتمه هالمرة. يا الله، ايش هالبعبع، ايش قده كبير! ولي شافني. يا الله، خليني اصوره واجيب منه مشاهدات، بعدين بصير غني بالتونة، راح اكل تونة طول الحياة.